عبد الله يقول دائما تستشهدون بشاعر شعبي في الشعر العامي لكن لا تذكرون اسمه. لا نذكره كثير، لكن من باب إني كررت، ولا هو بن جدلان سعد، وهو من منطقتنا قريب من بيشة. هو الشاعر الأول في الخليج رقم 1. هو الشاعر الأول في الخليج رقم 1. خذها مني معلومة استفيدوها اليوم. عطنا من أبيات. وفي الكويت جعلوه ملك الشعر وأخذ الجائزة، حتى أنه أخذ جائزة سيف الأمير محمد بن أحمد السديري الشاعر المشهور. قال يقول: سلامي أرض السعودية ديار الملوك، مهابط الوحي والكعبة وبيت النبي، يا محمد الأحمد الله يرحم مكوبوك ويسكنك في الجنان الخالد الغيهبي، حطيت للشعر حق مثل حق الصكوك، سيف العرب يستلم الشاعر اليعربي. له 5 أبيات ودي أن الشعراء الشعبيين في السعودية يتركون شعرهم كلهم يقفون أمام هذه ال5. هو ملك الشعر، مثل متنبي في هذا. يقول: ودنا بالطيب، لها مخرج بس الدهر، ودنا بالطيب بس الدهر جحاد طيب، كل ما تخلص مع الناس كنك تغشها، يدك لا مدت وفا لا تحرى وش تجيب، كان عادة سالمة حبيتك وخشها. يقول: إذا منك قدمت معروف الناس لا تظن بيردون، خلي الجميل وجه الله، من يفعل الخير لا يعدم جوازيه ولا يذهب العرف بين الله والناس، لا تحرى ما تدري يدك تنجو من الناس إلى ما كانوا يدك جميلة شكرا لهم، كان ودك تخشها يدك لا مدت وفا لا تحرى وش تجيب، كان عادة سالمة حبيتك وخشها، وذمة ما هي بتندان الحق المصيب، جعل قشاش الحطب لو سرح يقتشها. ثم يقول: كل ما شبئت، شوف يا أخي الإلهام الشاعري، كل ما شبيت نار المحبة مع حبيب قام يسحب في مشاهيبها ويسحل في مشاهيبها ويرشها، إلى أن يقول: اسمع جبر الخواطر، اسمع المجاملة الاجتماعية، اسمع خط العلاقات. قال: وانت لو حصلت لك في الزمن وجه غريب، مثل ما قال المثل دام تمشي مشها. يعني مشي الأمور، لا تصعب، وإذا سمعت كلمة نابية غافل يا أخي ومشي الأمور. هذا جبر الخواطر.